السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباح الخير يا وجوه الخير، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس بخير وهانيين يا رب. شوفوا الجو تاعنا، شوفوا نط الصباح فطرت وقعدت، ومن بعد نسمع في التقرقيب هكا خبيط، جيت نطل من الطاقة لقيت الجو هذا هو. شوفوا النو كيفاش قاويه على الاخر، معها البحروش ماشي وحدها، اي على الاخر. كي نقول لكم على الاخر على الاخر، شوفوا الطريق كيفاش راهي، والحبه تاع النو قد ما نقد كبيرة. كي شفت الجو هذا قلت ما نخرجش، ومن بعد قلت لا نخرج. بقيت نشاور في روحي نخرج ما نخرج، ومن بعد décidé ت قلت لا غير نخرج، علاش نبقى في الدار؟ نخرج خير، نروح ن déplacer، نروح لل centre ندور. هيا لبست حوايجي ونستنى فيها برك تنقص شوية هكا ونخرج. المترو قريب ليا، ما نعجزش باش نروح للمترو باش نركب الركبة، ولا قريبه ليا نخرج نلقى الركبة. خلعتني vraiment، خلعتني parce que البارح كانت الشمس، كان صيف، واحد الجو هايل. اليوم كي نط كانت الصباح الشمس، ومن بعد تقلب الجو في دقيقة. لبست حوايجي وجدت روحي وبقيت نطول من الطاقة، قلت والله غير نستناها شوية هكا حتى تخف ونخرج. هاني نستنى فيها واني مستمتعه parce que اني في الدار، كي نكون في الدار وتكون قاويه هكا ولا برد بزاف ولا غير نستمتع، تعجبني. شكون اللي ما تعجبوش هذه كي يكون في الدار ويكون الجو مش مليح برا مقلب، يا لو كان الريح قوي كي يكون في الدار نكون متعه. هاني نطل في الطاقة واني نستنى فيها واني مستمتعه. الطوموبيلات طالعين هابطين، الله الله غاشي ما كانش بزاف. شوفوا كيفاش وصلت، شوف راكم تشوفوا. ها شوفوا في البالكون، مالك تشوفوا مليح من البالكون. حليت والله غير دخلت لي للدار، والله العظيم غير دخلت لي للدار. كي حليت شوية هكا صورت برك باش نحط في اليوتيوب، نحط لكم تشوفوا، ومن بعد وليت اقفلت ودخلت. شفتوا jamais شفتوا نو قاويه كيما هذه، انا هكا ما نشوفهاش بزاف، ما نشوفهاش بزاف، surtout هنا في السويد. هاني مستمتعه بها. ودوك نخرج ما نقعدش، نخرج نحي القلقه شوية، ندور شوية في الحوانت. كي يعود الجو هكا مش مليح نروحوا للحوانت. دوك راني خرجت، شوفوا 20 كيلو على وين نسكن. شوفوا كيفاش لقيت الشمس، الدنيا شيحه، الدنيا هانيه لاباس. عم بالكم لبست الفيستا تاع، لبست الفيستا وخرجت. كنت حاسبه دوك هنا تاني تصب، وهي ما بعدش بزاف 20 كيلو برك، قلت هنا تاني تصب. الساعة كي وصلت تشوكيت، لقيت روحي غير انا لابسه الفيستا والناس اللي يسكنوا قدامي. لقيت الشمس دفا دافيه شايحه الحالة، ها السما زرقاء لاباس. وليت ضحكت على روحي، ومن بعد نحيت الفيستا سخنتني، نحيتها الفيستا تاع النو ماشي تاع الشتا، تاع النو يسميوها لهنا ال regnjacka. نحيتها وكملت طريقي. هذا هو الفيديو تاع اليوم تاعي. تهلاو في رواحكم والسلام عليكم.